یا به خلک وي چې دی په قصد کړی دی او بس د دې نوره ځان مشهوري بسم الله الرحمن الرحيم طه طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى